والله سيدي. انا ممنوع، معقبين هنا. والله. شنو معقب هنا؟ لا سيدي، ما شايف، ما عملت ماكو. اسم. ما لك اسم هنا هسه. ليش سيدي؟ لا. تعال. لا، كلها لي. تعال سيح. يا سيدي، كلها لي. سيح هنا، تعال طلع لي اسمك وين؟ بس العقد المروري سيدي. وين العقد المروري؟ طلع لي. العقد المروري سيدي. إيه، العقد المروري وين؟ هذا. هذا بيدك. هذا العقد المروري. مسلم. اسمك وين اسمك؟ يعني هذه حالة من الحالات اللي تم ضبطها هذا اليوم. الأخ لا يزال يعمل بالتعقيب ويحاول أنه يستنزفون قوت المواطنين. هذه رسالة إلى كل مواطنين الكرام، راجع، مراجعتك سهلة وبسيطة وبدون مشاكل، راح تكمل معاملتك خلال نصف ساعة. هاي صباح الخير. طول عمرك خليك. فخر ان شاء الله. قول. انا موعدي البارحه، كان عندي شويه صحتي مو هالقد ما يمشي هنا. فدوه. صدق كذي. سهل امرك. مشي وين؟ الله يحفظك ان شاء الله. ليش ما جيت البارحة؟ والله شويه الصحه مو هالقد. ايش عندك بخدود؟ هذا ريح. ايش عندك هنا؟ شو عود لك؟ الله يحفظك. هذا ابن بنتي. الله يخليك ان شاء الله. الله يسلمك. هسه بس ختموا لك اياها. استاذ، الله يحفظك. استريح. مكان مال وين مال معروف؟ ايات سيدي جوا. وين؟ تعال استريح هنا. هاي النافذه مالتكم هنا، تعال استريح الله هنا. يطول عمرك. تعال. ساعدك؟ والنعم منك، رحم الله والدك. اجي بس استلم لوحات. بس تستلمها؟ ايوه. كامل، كل شيء كامل؟ ولا كامله هي. يمتى كملتها؟ مكمل، انا مشتريها من هون. ايه. ومكملها هو الولد. والله وجيت أنا من الناصريه. ايه، جاي من الناس عامل لوحات. اي والله على اللوحات. رقم تليفونك طيب العميد، راح نخابرك الساعة 1 ان شاء الله نكمل اذا الله سهل. رحم على والدك، الله يسلمك. ها يابا، محتاجين شيء؟ عندكم شغله زايده، ناقصه، كذا، شغلكم متاخر؟ ماكو؟ الاخوان هنا في واحد محتاج شيء، شغله متاخر، كذا، ملاحظات، محتاجين شيء؟ الله والديك. كل واحد عنده معامله متاخره كذا. عندك كادر، اللهم صل على محمد وال محمد. اللهم انا صل من على- دياله، اقسم بالله، وهذا شهر رمضان، هذا الاستاذ المدير وكل الاصغر واحد ملقى حلو وما يرجعون واحد. الحمد لله. وخلف الله عليك على هيك استنقاء يعني. الحمد لله، الحمد بارك لله. الله فيك الحمد استاذ لله. ونعم منك. الحمد لله، استريح. شنو معاملتك وين؟ يم الولد جاي يمشي بيها هو. انا بايع. بايع، موفق ان شاء الله. محتاجين شيء؟ محتاجين شيء اخوان؟ بدوى القلب. رايدين شيء؟ السلام عليكم. محتاجين شيء؟ اي والله استاذ. قول. الله يساعدك. حياك الله. متابعين لك وانت انسان الله خير إن شاء يسلمك، الله يحفظك. عندنا سياره سايبه. خذ هاي المعامله. صار سيدي. تبنى لي اياها. تمام. اريد الساعه 11 تقول لي خلصت. خذ لي رقم تليفونه، خذ رقم تليفونه. راح يخابرك عميد غسان، راح يخابرك، اسمح لي، راح يخابرك عميد غسان الساعه 11، تقول له خلصت وراجع لبيتنا. الله يحفظك. ماشي؟ ها شلون الشغل؟ شلون الشغل، زين؟ الحمد لله. ليش ساعة جيت؟ قبل نص ساعه سيدي. هسه شنو؟ وصلت البصمه. يلا، خلصت ان شاء الله يعني. ان شاء الله سيدي. موفق ان شاء الله. صباح الخير. شلون الشغل؟ الحمد لله. اكو تاخير؟ لا، ان شاء الله. ليش ساعة جيت؟ والله قبل شوي جيت 10 دقائق. ها جاي تصور هسه؟ ان شاء الله. ايش بقالك ورا التصوير تعرف؟ والله ما اعرف، هسه يوجه الاستاذ. الله يسلمك ان شاء الله. ايش عندك معامله؟ السلام عليكم. ايش عندك معامله؟ شلونك استاذ؟ والله بالرسم. ها اكيد؟ اكيد. يلا موفق ان شاء الله. يلا. شلونك؟ شنو انت وين تداوم؟ ما دام وين ابوي جاي. وين ابوك؟ نزل جوا. ها؟ نزل جوا. خليكم بحدك. شنو عندكم سيارة؟ قاعد تسوي رقم. يلا.